المكاتب لازم افريقيا تتعرف عليك في المناسبة. هي تسير المشاريع الكبرى. ايضا كاين مشروع كل مناطق الوطن، كل مناطق المستوى الوطن. هذه النماذج اللي سلمت هذه في اخر برنامج تاع 5 جويلية. واحد اثنين المتحصلين على السكنات باش تحصلوا على قوتها. اي مكتتب يعني بامكانه يحب يدير العقد نتاعو، راح ننطلق في المنصات يعني في الايام القادمة المنصة pour avoir العقود. ممتاز. donc هذا نداء بالنسبة للمستفيدين مش تاع 2023، من تاع 2000 السنوات السابقة، حتى سنة من سنة داير le dispositif هو موجود في la loi de finances تاع 24. Donc حتى ال AADL 1 AADL 2 sont concernés par l'application. يا ريت يعني نبداو بهم تاع AADL 1 AADL 1 AADL 2 للمتحصلين على السكنات باش يتحصلوا على العقود تاعهم، ومن بعد نمضي في AADL 3 ان شاء الله، وهكذا نصفيو الحالة من 2024 ان شاء الله.